أنا البارحة يا أبو مبارك مع السالين، وأنا لي مع العبرة حسابات، ومداين سعد قمت منهم جعلك مجار سو البين، ما عاد لحق البسام والكم والفاين، تطلق من علو المحاجير، واديين تكف البصر لا عاد لرمش ولا عاين، مالك في طويل العلم هليت دمعي لين غدا جوي وكيه وغدا خاطري زاين، وخليت الابيض يعترض سكته السارين، والساعة تودع نمبر الايت للناين، حاضي عليه منولا بالرود واللين، وانا اليوم ما عندي مداراها ومصاين، لو انه يحسي بيطر جيبه على السيدين، ولا في ثرى جو خلي من الكاين، دروب معي مو هو في عازة التمرين، من كثر مكانانه حروة اللازمة الحاين، يخطرين يحيى عندهم حسبته الفانين، هل المنطق المتياه والحاجبة الشاين، على صاحب من خيرة اصحابي الغالين، ميونا عليه وهو علي صاحبي ماين، ونجينا مجال الشعر من نابه متساويين، لو ان القصيد يحط له عدل ومزاين، خذيته عليه بكل قاف جديد زين، والابداع فيه من اوله لاخره باين.